اهلا بكم. هو السؤال على فكره اللي ناس كتير بتساله لي هي اللي بيشخر اكتر الستات ولا الرجاله؟ على فكره انتوا دلوقتي بتفكروا دلوقتي في قلق. لو في راجل ومراته بيتفرجوا علينا دلوقتي هيبداوا يبصوا لبعض اللي هو ايه مين بقى؟ هي مش كده يعني. بس خلينا نقول العلم بيقول ايه. هي تعتمد على الفئه العمريه. يعني الدراسه اللي اتعملت في بريطانيا على فكرة وفي مكان محترم جدا. اتعملت في المستشفى الوطني الملكي لأمراض الأنف والأذن. قالت إنه ما بين سن 25 ل 35 الستات أكتر بفرق بسيط. ما بين 55 ل 65 الرجالة أكتر. ومن 25 ل 35 الستات اللي عددهم أكتر شوية وأعلى في النبرة في إخراج الصوت أثناء النوم. 65 ل 55 ل 65 الرجالة أكتر ونبرة صوتهم أعلى. يعني نبرة الصوت أثناء النوم أعلى. ده مش مهم. الأهم بقى هو إنه في دراسات الحقيقة قالت وربطت ما بين الشخير والألزهايمر. مرض، وعلى فكرة لما نيجي تنطقوه كده الزهايمر ديزيز ما تقولوليش، لانه في فيلم بتاع النجم الكبير الاستاذ عادل امام اسمه زهايمر. ده نطق الدارج وده غلط. يعني لا، لما ننطقه كده الزهايمر. الالزهايمر مرتبط ارتباط وثيق على فكره بخلل في وجود الجلوكوز داخل الخلايا المخيه. عشان كده بيسموا الالزهايمر تايب 3 دايابيتس، النوع الثالث من السكر. الله، طب ما احنا عارفين ان الشخير مرتبط بالسكر برضه نتيجه نقص الاكسجين اللي واصل لخلايا البنكرياس. فهو كذلك الموجود الاكسجين القليل بيأثر على دخول الجلوكوز في خلايا المخ، وبالتالي الالزهايمر. يبقى الدراسه واقعيه جدا. برضو الدراسه اللي تخوف جدا ان الشخير يزيد من خطر التأثر بالكورونا 3 مرات. يعني اللي عندهم حاله شخير لو اصيبوا بالكورونا مشاكلهم تزيد 3 اضعاف عن اللي ما عندهمش عند اللي ما عندهمش الشخير. هي دي الدراسات المهمه. السن والستات اكتر والرجاله اكتر دي دراسه عشان الراجل والست يقعدوا بقى يبصوا لبعض مين اكتر. لا، سيبكم من الكلام ده، خلينا نركز في المهم. طيب عشان نركز في المهم اسمحوا لي نرحب بضيفي العزيز اللي هيقول طبعا الاهم، ازاي نتعامل مع هذه المشكلات العنيفه بدقه وبمهاره جراحيه متميزه للغايه وتشخيص. طبعا ضيفي العزيز هو الاسم المتميز والقيمه العلميه المتميزه في هذا المجال اللي بيسعدني وبيبهرني باسلوبه العلمي الراقي جدا في الشرح والتفصيل. هو طبعا ضيف الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، صاحب دكتوراه واستشاري الانف والاذن والحنجره والعلاج بالليزر من كليه طب جامعه القاهره، زماله الجمعيه الاوروبيه للشخير وامراض النوم، والاستاذ الزائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. ضيف العزيز اهلا بيك يا دكتور هشام. اهلا يا دكتور ايمن. انا شايفك مبسوط من الكلام بتاعي جدا جدا، لان الحقيقه الدراسات لما تتكلم على الشخير وتبتدي يبقى فيه تدقيق جدا والاهتمام بموضوع الشخير ده بيسعدني، لان الحقيقه النهارده السوشيال ميديا وبرامج التثقيفيه الطبيه عملت طفره الحقيقه، لان احنا كنا بنعاني من قله العلم بموضوع الشخير. النهارده زي ما حضرتك شايف الدراسات بقت عالميه وفي حاجات دقيقه جدا. فاكر زمان مره كنت راكب مع صديق ليا وكنا ماشيين في يعني مدينه ما، فلقينا يافطه مكتوب عليها عياده علاج امراض النوم. فلقيت ضيفي مش دكتور، زميلي يعني اللي قاعد جنبي صديقي مش دكتور، وحتى امراض النوم قلت له ده تخصص مهم جدا، بس الكلام ده من 15 20 سنه. فكانت ساعتها الناس مش فاهمه. لكن سؤالي بقى، هل المهن في مهن اخطر عليها الشخير من غيرها؟ يعني الدكاتره مثلا لو بيشخروا مشكله كبيره، لو المهندسين، لو البنايين، لو الناس اللي بيشتغلوا شغل كهربائيه. سؤالك حلو قوي الحقيقه. قوي فعلا. احنا عندنا طبعا في الطب حاجه اسمها الاوكيبيشنال ديزيزز، امراض المهنه. امراض المهنه لما الشخير، وخاصه لما الشخير يتطور ويدخل في خنقه وقله نوم وعدم القدره على ممارسه الحياه بطريقه طبيعيه، في بعض المهن زي السواقه من مشاكل الشخير. الناس اللي بتسوق، انت عارف حضرتك في اوروبا دلوقتي ان من ضمن اعطاء الرخصه المهنيه لسائق النقل بالذات لازم بيتعمل دراسه نوم. لازم
دراسه الله نوم. الله، دي حاجه مهمه طبعا جدا. طبعا، لان الكارثه نقل، ما هو النقل مشاكله كارثيه. كارثه. آه. فده هم كمان عايزين يطوروا ويعلوا سقف الاهتمام بموضوع الشخير وموضوع النوم اثناء القياده، ان ما فيش حد ياخد رخصه خاصه ولا اي رخصه الا لما يتعمل له دراسه نوم يثبت ان ما عندوش مشاكل شخير ومشاكل خنقه اثناء النوم. ده اللي يدل على اهميه موضوع الشخير في كل شيء. طبعا احنا بنقول اللي هو سائقي التريلات والعربيات دي نمره واحد. عندك حضرتك الناس اللي هي قاعده على المكن الحاجات خطيره، سواقين القطارات، سواق الكباتن، الطيارين. الكلام ده كله مهم. اي مهنه النهارده حضرتك لو ركزت وشفت الشخير ومشاكل الشخير ومشاكل عدم القدره على القيام بمهام عمله بطريقه دقيقه وتقنيه عاليه، بيأثر. النهارده لما يبقى واحد مثلا بنكر في بنك وبيعد فلوس، لو هو مش مركز ومش نايم واخد كفايته من النوم هيعد غلط. لو واحد موظف ولا مدير وقاعد في وسط اجتماعات وبيركز في صفقات، وده بيجي لي يوميا على فكره، بيقول لي انا بقعد شويه وبنام وانا قاعد. كل المهن الحقيقه، الطبيب، يعني احنا مش عايزين نسيب مهنه، ولكن كل المهن ان ما كانش يبقى تركيزه نايم نومه كفايه ونوم عميق، زي ما بيقول كده ان هو داخل في النوم العميق ويصحى الصبح فايق، اكيد هيأثر على حياته مش بس عمله في كل حاجه. هسأل سؤال يبدو كوميدي، بس هو انا محتاج اعرف، هل شخير الدكاتره يختلف عن الشخص العادي؟ اقول اجابه دبلوماسيه بقى، اقول لا ولا ايه؟ هو على فكره ده سؤال عموم، يعني مريض السكر لما يكون دكتور، مريض الضغط لما يكون دكتور، مريض COPD لما يكون دكتور، غير اي مريض عادي. متعب طبعا. طبعا مريض الشخير الطبيب مشكله كبيره. ليه؟ لان هو اول حاجه بيعملها لو زوجته، لو ولاده، لو عنده اي مشكله بيذاكر. بيذاكر. لو هو مش تخصصه هيقعد بقى يفضل يقرا ويشوف لا سهل عليه. هيجيب ملخص بالظبط كده. يعني بيبقى سهل عليه انه يعرف، وصعب علينا بقى دكاتره يعني ناس متخصصه في الشخير ان هو يتعامل مع حد بقى ايه، انت داخل عليك طبيب بنتكلم كلام علمي. هيقول لك ان في كومبليكيشن كذا، احتماليتها 2%، بالظبط، او في الحته الفلانيه في قالوا انه مش عارف ايه الافضل من ايه بنسبه هي كده. ولا اقول لك بقى مفاجاه، انا بيسعدني جدا الحوار الطبي طبعا. بيسعدني جدا طبعا. ليه بقى؟ لان انا اساسا في معاملتي مع المريض عموما، لان من حق ميثاق الطبيب بيقول ان من حق المريض على الطبيب ان هو يشرح له ويفهمه كل حاجه. انا مش متخيل ازاي مريض يخش على طبيب ويقول له انت محتاج عمليه ويدخله عمليه، وكتير جدا من الناس تقول انا دخلت عملت عمليه مش عارف عمليه ايه، اقول له ازاي؟ فمن حق المريض على الطبيب ان الطبيب يشرح له كل شيء مفصل عن العمليه، بمشاكلها، بنتائجها، بازاي بيعملها، بكل حاجه. عشان كده الطبيب اللي بيجي بيبقى دارس، بقعد اتكلم معاه باستمتاع. لكن هو الحقيقه برضو هناك فرق ما بين الكلام مع بقى الطبيب، ان هو بيبقى جاي لي دارس حالته زي ما حضرتك قلت، دارس المشاكل والاعراض الجانبيه، دارس الاجهزه اللي بنستخدمها، دارس بيسالني سؤال مهم، نتيجه العمليه ايه؟ فانا ببقى سعيد جدا باي طبيب بيجي لي، باي حد من الميديكالز والبارا ميديكالز بيجي يتكلم معايا. وانا عندي يعني لسته طويله جدا من الاطباء اللي عملنا لهم، واساتذه في الجامعه عملنا لهم، والحمد لله يعني. هو دايما الاطباء كمان بيهتموا بالسؤال على الكونتينيوتي، يعني يقول لك ايه، احنا هنستمر في التحسن ولا التحسن مؤقت ثم يرجع تاني المسائل تتاثر؟ ده سؤال طبي محترف. اكيد وليه اجابه، لازم تبقى الاجابه علميه ومبنيه على دراسات ومبنيه على ابحاث ومبنيه على نتائج ومبنيه على خبرات. اكيد طبعا. اجراء العمليه نفسه برضه هل يختلف ولا بيتفق بقى خلاص ساعه بعد التخدير؟ لا شوف حضرتك، انا يعني من داي 1 في حياتي الطبيه فصلت تماما ما بين المعامله مع المريض والمعامله مع المريض القريب والطبيب. بمعنى ان اول جمله بقولها لمريض قريب
او طبيب، بقول له اولا لازم، او صاحب، لازم تشيل العلاقه بيني وبينك كصاحب، لازم تشيل العلاقه بيني وبينك كطبيب. انا دلوقتي دكتور وانت المريض بتاعي. عشان كده يعني ناس كتير جدا تخاف تعمل عمليات مثلا لاولادها، لقرايب. انا لا، ده صح. وده صح، بس انا لا، انا لا اطمئن ان حد، انا اسف في الكلمه، يعني زي ما بنقول احنا بقى لا باللغه بس في الدارجه. ناس كتير بتعمل لقرايبها. اه طبعا، انا لا عندهم اطمئن، القدره يعني. انا لا اطمئن هي الا تعتمد على الثبات الانفعالي. هي كده بالظبط. الثبات الانفعالي، هي الثبات ان انا اقدر امسك اعصابي اه وانا بشتغل على حد قريب بالظبط كده، مني يعني. بالظبط كده. اه فانا دي اول جمله بقولها، واشتغلت على اولادي واشتغلت اولاد والاخوات كله واصحابي وكله، انا يعني ما عنديش مشكله، لاني بفصل تماما تماما ما بين ان انا طبيب مع اخويا وطبيب مع مريضي. اول جمله بقولها له. فعشان كده انا ببقى بتعامل زي ما بيقولوا باريحيه تامه. احنا عندنا النهارده حاله، يعني بالصدفه هي دكتوره يعني هنشوف مشاكل الشخير مع دكاتره كبيره، لانه الدكتور محتاج تركيز مستمر. يعني ما ينفعش مستوى الاكسجين يبقى قليل شويه، مش قليل قوي، بسيط، ما هو ده بيأثر على التركيز بتاعه. عشان احنا برضو بقينا مهتمين بالكورونا ومهتمين احنا نكون عند كل بيت دلوقتي يبقى فيه جهاز قياس الاكسجين، وفي ناس بقت مدمنه قياس اكسجين على فكره، يقيسوا كل يوم. فده حلو، جميل جدا، لازم يكون في تركيز. طب تعالوا نسمع عشان نبني كلامنا كيف يتحدث مريض الشخير، وخصوصا عندما يكون كمان عنده خلفيه طبيه. هيبقى الحوار شكله ايه؟ هل نفس الكومبلين ولا هيضيف لها حاجه من عنده؟ وتخيلاته هتبقى عامله ازاي؟ ده سؤال يطرح نفسه بقوه. تعالوا نسمع مع بعض. أنا الدكتورة ميسة رفاعي، استشاري جلدية وتجميل. الحقيقة بقالي سنين بعاني بمشكلة إني بفقد التنفس أثناء النوم، بقالي سنين فعلا على الوضع ده، اللي حقيقي حاولت أعالجها بطرق كتير، لأنه أنا اللي أعرفه إنه تراكم الأنسجة الرخوة على الحلق هو بيعمل المشكلة دي، سواء كانت خارجية أو داخلية. يمكن اللي حابة أقوله لكم إنه أي مشكلة في الرقبة من بره، تهدل، لغد، ارتخاء العضلات، ده كله ممكن يعمل لكم مشكلة حتى ولو كانت بسيطة. في الحالات اللي زي دي أنا في البداية حاولت أعمل بوتوكس، ده بيتعمل عشان نرخي العضلة. بنعمل ميزوثيرابي، تخسيس علشان يدوب الدهون اللي بتتراكم على الحلق من بره. حاولت برضو أعمل أجهزة شد اللغد أو أجهزة شد البشرة في الناحية دي. لكن النقطة دي بالذات هي اللي شجعتني إني أجي للدكتور هشام لما سمعته بيتكلم في التلفزيون مع المرضى وبيحكي على التقنية اللي هو بيستخدمها. لما حسيت إنها آمنة، مش هطلع منها بمضاعفات زي أجهزة تانية قديمة كانت بتعمل كده. وطبعا خبرة الدكتور سنين طويلة، ده شجعني فورا إني آخد الخطوة دي. لما كلمني على عملية وكان في طبعا تهدل أنسجة رخوة بس داخل الحلق. هنا بقى في شقين في الحوار ده مهمين قوي. اولا اعتقاد البعض بان اللغد من بره والترهل الجلدي الموجود من بره قد يساهم في عمليه وبالتالي التعامل معاه يعني قد يحل المشكله. ده فكر خاطئ، لانه صحيح زي ما في لغد هنا وفي دهون بيبقى في تكتل دهون دي، بس انا لما اتعامل مع الخارجي الداخلي ما هو ما اتغيرش. يعني هو ما هنا بقى الحسبه ما كانتش صح. هنا الطبيب اه هنا الطبيب بيتعامل ازاي؟ هنا الطبيب بيخلي كلمه عمليه اخر حاجه، زيه زي المريض بالظبط. ما هو خلاص بيتحول في لحظه ان هو بقى مريض، فلازم نفس تفكيره بيبقى عايز يبعد عن العمليه بشتى الطرق. طبعا عشان دكتوره ميسة الشغل او يعني تخصصها قريب جدا من الشغل اللي احنا بنعمله، هي يعني استشاري تجميل، وعلى فكره جلديه، واخده دراساتها من بره مصر كمان، من اوروبا. فكانت لازم تجرب على نفسها الحاجات اللي هي بتستخدمها مع العيانين على امل ان المشكله بتاعتها تنتهي. ولكن زي ما حضرتك قلت، هي جربت كل حاجه ممكن تقدر تعملها بايدها وفي حدود الشغل الخارجي اللي هي بتعمله.
وفعلا زيها زي اي حد تاني وطبيبه وعارفه وفاهمه، لما وجدت ان القصه ما جابتش نتيجه ابتدت تتجه الاتجاه الصحيح. فدكتوره ميسه الحقيقه كانت يعني من الناس اللي عندها الشجاعه ان هي قدرت، ما يعني زي ما بيقولوا ايه، تتحدى نفسها وتقول لا، انا الشغل اللي انا بعمله ده حاجه خارجيه، ودي فعلا حقيقه ان حاجه تجميليه، حاجه تجميليه خارجيه ملهاش علاقه بالاورجانيك ليجن اللي موجود داخلي. بالظبط، ملهاش علاقه بمجرى التنفس ولا الاير واي اللي هو داخل جوه حلقها. وفعلا جت وكشفنا وفحصنا وعملنا لها العمليه، وكان الحمد لله يعني من النتائج الهائله اللي هي ما كانتش مصدقه. خلينا نوسع الحوار اكتر ونتكلم عموما في المجمل. ايه المشكلات اللي ممكن تواجه اي جراحه متعلقه بالتعامل مع مشكله الشخير؟ مش في كل الحالات. في كل الحالات الحقيقه، بالذات مع دكتوره ميسه، لان هي كانت عندها بالنسبه لي تحدي شويه. اولا دكتوره ميسه كان شايله اللوز، دي نقطه. واللوز عندنا في الناس المتخصصه في جراحات الشخير، اللوز عندنا دي مهمه جدا، سواء كانت على فكره كبيره او صغيره، لان هي بتبقى عباره عن جزء بيديني availability او بيديني امكانيه ومساحه ان انا اقدر العب في الحلق. كلمه العب معناها ايه؟ معناها اقدر اشد الحلق، اقدر اعمل شغل داخل الحلق تجميلي اكتر. الحلق مش سقف الحلق، لا، في الحلق، عضلات الحلق نفسها، ان انا اوسع الحلق. فهي الحقيقه كانت حالتها صعبه، لان شايله اللوز، فما كانش عندي امكانيه ان انا اقدر اوسع لها الحلق. دي حاجه. الحاجه الثانيه، مناخيرها كانت كويسه جدا، النفس عندها كان كويس جدا، ولا عندها مشاكل في التنفس من الانف ولا حاجز انفي، وطالما قلنا ما فيش حاجز انفي ما فيش غضاريف، ده يعني ده مكمل ليها. ومناخيرها كانت كويسه جدا. فكانت المشكله عندها اساسا في منطقه الحلق، وده كان تحدي الحقيقه. فكان ما فيش قدامي غير ان احنا نعمل لها تجميل لسقف الحلق واللهاب. الناس اللي بيبقى بالمنظر ده بيبقى عموما ناس كتير قوي ما بتحبش تعمله، لان وزي ما انا قلت لحضرتك اللوز متشاله، فما عندوش امكانيه ان هو يوسع. الانف كويسه، فما عندوش مشكله في الانف تخلي البق يفتح ويخلي يبقى فيه صوت اثناء النوم. لكن كان عندها ترهل شديد جدا في سقف الحلق واللهاب، فاحنا عملنا لها طبعا تجميل في سقف الحلق واللهاب بالكوبليشن. عملنا لها شد العضلات الحلق بطريقه جديده، ان احنا بنعمل ما بسميه تكنيك انا بعمله، ان انا بعمل كأن لوز اتشالت، بعمل ده جهاز الكوبليشن اللي بنشتغل بيه. فكأن بعمل لوز جديده وبشيل لوز جديده، بدي امكانيه لنفسي ان انا اقدر اوسع الحلق واعمل تجميل لسقف الحلق. فطبعا دي بتبقى من العمليات الصعبه الحقيقه، والنتائج بتاعتها بتبقى محتاجه خبره جامده جدا، وخاصه في حالات ان اللوز ما تبقاش موجوده، وخصوصا عندما تكون اللوز مش موجوده. بالظبط. الاجهزه بقى، يعني هنا نقف قدام شيء مهم قوي يهتم به المثقفين وحتى غير الاطباء، للتكنولوجيا اللي تقدمت ازاي. وخصوصا في جمله برضو احنا سمعناها، انه القديم كانت بمشاكل، الاساليب القديمه كان فيها مشاكل. طبعا الاساليب القديمه، احنا اول ما اشتغلنا خالص اشتغلنا من التسعينات، ولا كان في اجهزه ليزر ولا كوبليشن. الكوبليشن يعني في الالفينات، والليزر في التسعينات، بس ما كانش لسه دخل مصر، يا دوبك ابتدينا نجيبه على 95 96. فكانش اشتغلنا تقريبا 5-6 سنين بجراحه فقط بدون اي اجهزه. طبعا الجراحه كانت مؤلمه جدا، ويعني بيبقى فيها شيء من النزيف برضو، الى جانب سرعه العمليه، الى جانب دقه العمليه، الى جانب ما كانش عندنا الامكانيه اننا لو عيان عنده ضغط، لو عيان عنده سيوله، لو عيان عنده مشاكل في الحلق جامده جدا، كانت الامور بتبقى عندنا صعبه. دخل الليزر طبعا، ولكن برضو حللنا مشكله، ولكن كانت بتقابلنا في الليزر مشكله الالم ما بعد العمليه، لان الليزر بيشتغل على درجه حراره 500. فكان ما فيش قدامنا حاجه غيره، فكنا بنشتغل عمليات الحلق كلها بالليزر مع وجود الالم ما بعد العمليه. لكن كان بنتغاضب كده ان كنا ممكن نشتغل ببنج موضعي، كان ممكن الليزر يساعدنا في دقه العمليه قوي، والنزيف كان بيبقى قليل جدا. لما جه الكوبليشن بعد كده
طبعا حللنا مشكله كبيره جدا، حللنا مشكله الالم، حللنا مشكله الدقه اكتر. بقى هو زي ما هو ده جهاز الكوبليشن، بقى هو زي ما بيقولوا هو البلاك هورس بتاعنا، هو ايدينا ورجلينا في عمليات الحلق كلها. كل عمليات الحلق دلوقتي، عمليات اللوز بنشتغلها بالكوبليشن، عمليات النزيف، لو في حد عنده سيوله، لو في عنده مشاكل امراض دم، لو عنده مشاكل في الكبد، لو حد عنده ضغط عالي جدا وما بيتظبطش، العمليات اللسان، عمليات لسان المزمار، كل الكلام ده النهارده الحقيقه الاجهزه مهمه جدا. ولكن احنا دايما بقول جمله، ان لازم الجهاز يتوظف صح. الجهاز يتوظف صح. يعني انا في الحلق وعمليات التشغير بستخدم 3-4 اجهزه، سواء كان المناظير دي نمره واحد، المنظار ده عباره عن حاجه بتوريني انا بشتغل ازاي، دي حاجه. الحاجه الثانيه، الجهاز الكوبليشن بشتغل بيه جزء، جهاز الراديو فريكونسي بشتغل بيه جزء، جهاز الشيفر بشتغل بيه جزء. الشيفر ده برضو من احدث الاجهزه اللي موجوده عندنا، وبنشتغل بيه دلوقتي. لو جزء في اللسان بنستخدمه بيه ليه؟ اسرع وامن واقل كمان في ده جهاز الشيفر، واقل كمان في الخطوره بتاعته في النزيف، لان جهاز الشيفر مبني على اساسا على انه بيخش وياكل في الانسجه. بياكل لان هو بيبقى فيه من قدام زي سكينه رفيعه جدا وبتدور هو ده بالظبط اليد بتاعته، بتدور بسرعه جامده جدا، فبياكل بدون نزيف، وخاصه في لحميات الانف، ده اليد بتاعته. فالنهارده الحقيقه الاجهزه بقت ايدينا ورجلينا، ما نقدرش النهارده نعمل اي حاجه الا في وجود الاجهزه الحديثه اللي بنوظفها للاستخدامات بتاعنا. عشان كده في نقطة مهمة جدا كمان، كتير جدا يعني عينين تيجي تقول لي يا دكتور مثلا أنا متعاقد مع المستشفى الفلانية، ما تيجي تعمل لي العملية هناك. أنا أقول له المشكلة مش في المستشفى حلو ولا وحش. المستشفى المشكلة في الأجهزة والتقنيات اللي المستشفى، مش قلت المستشفى مش هتقدر تشتري الأجهزة، لا هتجيبها وما فيش أي مشكلة، لكن هتجيبها لمين؟ هتشتغل بيها إيه؟ فهو النهارده لما يبقى الاجهزه المتكامله لجزء محدد بنشتغل بيه، اعتقد هو ده يعني قيمه واهميه المراكز المتخصصه في جراحات، زي ما بيقولوا الجراحات المتخصصه جدا. ده مهم قوي ان احنا نفهم التكنولوجيا تقدمت ازاي، هتفيدني في ايه في العمليه، اجزاء العمليه اللي هتعمل ازاي، التقنيه اللي هتجرى بيها العمليه، والتغيرات اللي ممكن تجرى اثناء العمليه نفسها. دي حوار هيجي بعد كده في لقاءات مهمه جدا. لكن بعد العمليه اكيد هنسمعها برضه، هنسمع المريضه مش بقى بلسان بقى الطب، لا ده احنا هنسمعها بلسان الكومبلين. هنا بقى بيختفي كل شيء ويبقى وانا كنت بشتكي من ايه مشاكلي واختلفت في ايه قبل وبعد. ده مهم جدا. لكن هسيبكم معاها، لكن ارحب بقى بضيفي العزيز اللي نورنا النهارده، الاستاذ دكتور هشام ابراهيم، صاحب دكتوراه واستشاري الانف والاذن والحنجره والعلاج بالليزر، صاحب من كليه طب جامعه القاهره، وزماله الجمعيه الاوروبيه للشخير وامراض النوم، والاستاذ الزائر من مستشفى رويال كير العالمي بخرطوم. دائما بتنور الدكتور. اهلا بك يا دكتور. خليكم دايما مع دكتور. بصراحة أول ما عملت العملية يمكن تاني يوم نمت، ما كنتش مصدقة بصراحة إن هيحصل التحول السريع ده. يوم عن يوم الصحة بقت تتحسن. أكيد في البداية ما كانش فيه أكسجين بيوصل لكل الأنسجة، ده بيخلي الواحد تعبان طول النهار، همدان باستمرار. الحياة الإنسان بتتغير لوضع تاني خالص. اللي عنده مشكلة زي دي يحاول يحلها بشتى الطرق، لأن دي فعلا زي ما بنقول life threatening disease أو مشكلة بتودي بحياة الإنسان بالفعل.